أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء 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 اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء
اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من
درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني
إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا
أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين